PSY كيفك؟ شو الأخبار؟ كيفك يا ايدين؟ Hello guys. ارحب يا مالي خلق. عازمين على الفطار كمان. ايوه انه انا انصدمت عشان حكيت سمير قلت له بتكلم بالشغل يا سهم، شو عم بتساوي؟ فايت طالع على اللايفات. اكيد لا، شو اكيد ما بتقلي فرح. ايه ما قلت لنا. 1820 كثير وتصير بالساعة maximum 4 minutes. شو قالوا؟ شو قالوا؟ 320 كثير. ليه already دفعهم؟ دفعهم؟ بتسوق بلاكي بعت receipt يا عمري. بعتيها ال receipt؟ And this bill approve, I want to pay, I want to pay. بعد ما دفع هذا bill، بس يعني مثل قبل ما يدفع هو قلت له receipt. بس انه حرام، قولي لها ما already هو بيروح على الارخص. قولي لها هذا for 3 months. حريشو. هذا الجزدان بيج. أنا جبت، طلبت من شيء. بيج. كتير حلو. أنا واحد حبيته بس ما بدي أنطر. على فكرة كتير طول وقت. هل هو مستخرج بعد؟ أنا لا، طول بشي شهر. وين بدنا نروح نشوف جزدان؟ كفو. بس كله صغير، أنا بدي إياه شوي أكبر من هون لأنه التليفونات ما بيساعدوا. حاجين أقل ربيته صراحة. أنا هلا شو بعرفني. حبيت عند بيج اسمها يا سلام، شكرا، الصحة يا عينك. بعرفك أنا يا صامت، مين أنت؟ عارف عن نفسك في بيناتنا. ليكي أنت هيدا العاشق قريب لإلك؟ مش قريب، بس مش بعيد. أنا واحد من زمان. كفو كفو. شو الأخبار يا صامت؟ طمنا عنك. دفعتي له لشيء؟ لا، بدي بركي بكرة أنا وجنى نروح، ولا بتشوف لنا إذا موجودين. هي بتضلها سنة لترد، خلص هيدا آخر order من عندنا. تغيرها شو هيدا بتطلب من عند وحدة وبتضل ماسك داينته بالشقلوب. خلص بصير بجيب، بتفتش على شي وحدة دغري بيطلبوا بيوصلوا. سامعيني منيح؟ ظابط صوتي وصورتي؟ هلا يا فلان، ارحب. شفتيهم؟ بس ما شفتهم. طلع البال. شفتي؟ شفتي هذا؟ وهيدا. كفو، حياك يا صامت. هذا شنو؟ كفو بالفهامك.